Yo شباب، مرحبا بك في فيديو ثاني من playlist HTML. نتمنى يكون عجبكم الفيديو اللي فات. كان فيديو خفيف فهمنا مع بعضنا فيه شنو هي ال HTML. في الفيديو هذا باش نهبطوا editor نتاع الكود، انه هو محرر اكواد. كما نعرفوا الناس الكل، كيف تجي باش تكتب texte مستحق ال Word باش تكتب عليه، كيف مش تكتب الكود مستحق editor نتاع كود، انه هو محرر الاكواد. بالنسبة لي انا شباب، لهنا باش نختار ال Visual Studio Code على خاطره friendly وال extension اللي فيه برشا ويعاونك على الاخر ويخدم مع اي PC. بالنسبة لنا احنا لهنا باش نجيو لل site، باش تكتب لهنا في recherche Visual Studio Code، يطلع لك هذا. اذا كان Windows راه باش تطلع لك automatique Windows تهبطها، اذا كان عندك Mac راه باش تطلع لك Mac تهبطها زاده وتخدم بها direct. بالنسبة لل tool الثاني اللي باش نستحقها هي browser. Browser ما يهمنيش شباب، يكون Opera، Chrome، اي browser تحب عليه. بعد ما باش نهبطوه باش نجيو لهنا باش نعملو folder dossier. ال dossier هذا باش نحط فيه الخدمة نتاعنا الكل. توكلوا على الله ونبداو. نجي لهنا شباب، انا نحل VS Code اللي عندي لهنا كيف ما قلنا باش نهبطوه. اللي ما عرفش كيفاش باش يحل VS Code هذاك، يحط how download VS Code باسطة ويطلع له معناها في اليوتيوب سهل. لكن بالنسبة لي وريتكم كل شيء غاديك. باش نجي انا لهنا باش نحلو open. SIS، نجيو لهنا ونعملو fichier جديد. به شباب، ديما اول fichier HTML يكون اسمه index.html، بالطبيعة .html، ماكش تحط .mp3 ولا .mp4. اما ديما الاسم نتاعو اول fichier عندنا في ال HTML ديما يبدا ب index. لا تكتب page numéro 1 لا حتى شيء، ديما index. OK، باش تحل هنا عندنا page فارغة، اجا نسكروها من فما زايدين. باش نجيو شباب لهنا نقطة تعجب هذيكا ورص entrée، هذيكا اختصار باش يتكتب بنا الكود هذا باش متبقاش تكتب فيه بديك. لكن بالنسبة لي انا ما يهمنيش انه الكود تكتبوه بديك ولا ما تكتبوش بديك، على قد ما تكون فيه. باهي شباب، حاجة باش نعتمدوا عليها في ال HTML اخر ال playlist هذي، اخر حياتك قال الاخر مش اخر ال playlist. ال HTML يعتمد على حاجة اسمها tag، لازم كل ما تحل tag تعاود تسكرها. مثال كيف نشوفوا لهنا، حلينا tag نتاع ال head عاودنا سكرناه، حلينا tag نتاع ال body عاودنا سكرناه. كانت tag هيفي الوحيدة نحلوها ونعاودو نسكروها. نقولكم كل tag شنو طعم. بالنسبة لل tag هيفي، tag الأولى هيفي الكبير ان هي تتحل مرة واحدة وما تعاودش تسكر. ال tag هذيك تقول لل browser راهو ال fichier فاي الكود اللي في وسطه راهو HTML مريقلين. هذيك tag الأولى هذيك اللي تحل وما تسكرش، تقول لل browser انه ال fichier اللي تعمل معاه توا راهو HTML. بالنسبة لل tag هذي HTML هي ال tag الكبيرة اللي باش نحطو فيها في وسط هالكود، هكا تحل هنا وتسكر لهنا. بالنسبة للهيفي هي ال langage اللي باش نكتبو به. C'est bon مريقلين شباب. به بالنسبة لل tag ال head هيفي الكبير، tag ال head هيفي يا bro باش تحط فيها اي حاجة ماهوش باش يراها ال user، معناها ماهوش باش يراها المستخدم. وطبعا نوريكم بعد كي نبداو نخدمو بالضبط. به مثال باش نبدلو لهنا ال title في وسط ال tag هذيك، باش نبدلو ال title نكتبو HTML with رودا، نعملو control S. بالنسبة لل body هذي هي اللي باش نكتبو فيها ال content اللي مش يراه ال user على ال browser متاعنا. كي نشوفو لهنا يا شباب، كي نجيو نحلو ال folder اللي عملناه ولا عنا لهنا index.html، جيت لهنا شنو باش تعمل؟ باش تكليك عليها مرتين باش تحلك ال site web نتاعك. هذا هو ال site web نتاعك شباب. هاك كيف ما تشوفوا لهنا العنوان اللي كتبته انا لهنا HTML with رودا. باهي خلينا نمشيو go live باش اي حاجة go live هذيك يا شباب معناها اي حاجة نكتبها انا لهنا باش تتحل غادي، باش تعمل لها update فيها. باهي جو رودا مثال لهنا باش نزيدوها حرف ال M نعمل S اويني c'est déjà جات. باهي. نجيو توا نبداو بأول tag عنا باش نتعلموها، اللي هي ال H1. وقت ترص entrée تتسكر ال tag هذيك وحدها. شنو باش نكتبو فيها ال tag هذي؟ نكتبو فيها hello. déjà هيك طلعت لهنا tag هذي شباب، باش نخدمو بها العنوان بتاع ال texte. بالنسبة لل tag ال H راهي مش تكون فيها اي عنوان. بالنسبة لل H هذي شباب تبدأ من 1 وتوفى حتى ل6. باش نوريكم مثال بسيط على الاخر. وقت جيت تكتب لهنا H2 مثال donc entrée، تكتب tag تتسكر وحدها. OK، كيف كيف زاد لهنا مع ال H3 hello. كل ما الرقم يطلع كل ما العنوان بتاعنا يصغر. OK شباب، لهنا H4 او لهنا باش يزيد يصغر اكثر كيف ما تشوفوها. بالنسبة لهنا H5 tag كي ترص entrée سكر اوتوماتيك، خاطر ساعات كيف تكتب انت tag بيديك ساعات تنسى ما تسكرهوش tag، معناها تنسيه تخليه هك، تولي تعملكم مشكلة شباب في المستقبل، تولي تعمل برشا مشاكل فيك. نشوفوا لهنا وقت جي ال H6 اللي قلت لكم عليها، وتكتب hello ترص entrée tag تعدى. وقت جي لهنا bro وتكتب H7 ترص entrée ما تعديش tag، يرجع اللي بعده. c'est déjà كان تلاحظ لهنا ورينا الكتيبة متاع ال tag فيه. خلينا نجربوها. يقول قايل نكتبو tag وحدنا ونسكروها tag H7، نكتب في وسطها hello. رجعت كبرت، شفتها ولا رجعت كبرت شباب؟ مش كيف لهنا قاعدة تهبط قاعدة تصغار، لهنا كيف sept رجعت كبرت، ولا يشوف فيها عبارة paragraphe. باهي. بالنسبة للعنوان كيف ما قلنا باش نكتبوه في ال H. بالنسبة لل paragraphe bro باش تكتب في tag اسمه ال P، تكليك P تعمل هاك ترص entrée باش تحلك ال tag وتعاود تسكرها كيف ما قلنا. كيف شنو تحب. هاي شباب شقاولكم في الدرس؟ نكتب في اي حاجة حبيت نوريكم. حبيت الفيديو يكون خفيف. بالنسبة للي تقفوا مع شباب جربهم وحدك وعودهم كيف ما قلنا في اول فيديو او الفيديو متاع البارح. راهو بالحق تفرق برشا وقت اللي تجرب بيديك، تفرق على الاخر على الاخر على الاخر. وفي كل فيديو كيف ما قسمتهم عندي انا road map مقسم بها، معناها كيفاش نعطيكم ال cours متاع ال HTML باش نكملو، باش يكون خفيف وباش نعطيك ديما طاقات صغار تجربهم باش ما تنساش ال cours هذاي. وديما شباب جربوا واكتبوا بيديكم، ما تبخلوش علينا بال like و subscribe والفيديو تاعك الكوليكا. Peace، ونتقابلوا ان شاء الله في الفيديو الجاي. Peace.